السوق التضامني لمدينة العرائش. هذا السوق التضامني هو عبارة عن معرض اللي الهدف ديالو انه يسوق ويعاون التعاونيات الوطنيه والجهويه انهم يسوقوا المنتوجات ديالهم على المستوى الوطني وحتى للمستوى الدولي ان شاء الله. هذا المعرض كيضم مجموعه ديال المنتوجات اللي هي كنبداو من المنتوجات الغذائيه، منتوجات تجميليه، منتوجات الصناعه التقليديه. هاد المنتوجات ديالها 100% طبيعي. كنحاولوا نشوفوا حتى الشواهد مثلا شواهد الجوده لونصه بالنسبه للمنتوجات الغذائيه، وحتى التعاونيات اللي كيجيو عندنا ما عندهمش هاد الشواهد هادو كنحاولوا اننا ناثروهم باش يحصلوا على هاد الرخص هادو. رخص مثلا رخصه ديال لونصه، ايمانور، نورماسير. كنحاولوا نواكبوهم ونعاونوهم قدر المستطاع، نوريهم شنو خصهم باش يحصلوا على هاد الشواهد هادو. حيت حنايا مثلا عندنا في هذا المعرض هذا ما يمكنش نحطوا واحد المنتوج اللي هو غذائي بدون رخصه السلامه الصحيه. هو انا المواطنين وسورتو الناس ديال الجهه والناس ديال العرايش ولاو كيتيقوا في التعاونيات، وهاد التعاونيات هي دائما كتمر بواحد المراقبه سواء ديال لونصا سواء ديال بزاف ديال المؤسسات، وحتى الاندراج دائما مراقبه هاد المؤسسات هاد التعاونيات سورتو باش كنحرصوا على السلامه ديال لي برودوي ديالنا. حنايا ما كنحطوا هنايا ان برودوي حتى كنكونوا متاكدين من المصدر ديالو، وحنا مراقبين ديك التعاونيه ومشينا عندها وشفنا المقر ديالها، شفنا كيفاش كيخدموا، عاد كنحطوا هاد لي برودوي كنشوفوا المسار ديال هاد لي برودوي هذا كامل، عاد كنحطوه باش يتسوق عندنا. هنايا الغايه ديالنا ديفينيتيفمون ماشي هي الربح. حنا هاد المشروع هذاك المشروع مدعمه يندرج، يعني حنا كنحاولوا ما امكن اننا نسوقوا التعاونيات. نقدر نقول لك ان لو برودوي اللي كنحطوه هنايا اذا شريتيه من هنايا بحال الا شريتيه من عند التعاونيه هي نيت، يعني ما كيكونش الفرق ديال الثمن نهائيا. واخا تكون هاد التعاونيه حتى في مدينه بعيده مثلا مراكش، الميم، الصويره، بحال اللي كتشري من عندها هاد المنتوج بحال اللي كتشريه من عندنا من هنايا، ما كاينش الفرق. جهه ديال اكادير، مراكش، جهه الجنوب سابقانا. علاش؟ هما ما عندهمش مشكل في لومبالاج. دابا باغ اكزومبل اذا شدينا غير هاد المشكل هذا ديال لومبالاج بوحديتو، في العرايش ما كاينينش دي سوسيتي ديال لومبالاج، وحتى ملي كنلقاوهم كنلقاو لو كو ديال هاد لومبالاج شويه زايد، حيت لا سورس ديالو هي كازا الدار البيضاء. دونك اي واحد بغى يدير لومبالاج خصو يعود حتى كازا باش ياخذ بواحد الثمن اللي هو ناقص. سينو راه سي نورمال يزيدو دي كو لوجيستيك على هاد لو برودوي مادام جا من كازا لهنايا، ضروري يزيدو دي كو لوجيستيك اللي يخليو هذاك لومبالاج راه هو غالي عندنا هنايا في العرايش. دونك التعاونيات عندهم هذا المشكل، زائد التعاونيات ديال الجهه عندهم مشكل كبير في التسويق، ما كيقدروش يسوقوا المنتوجات ديالهم. اضافه لهذا الشيء هذا اذا جينا نشوفوا التاثيرات ديال الكوفيد 19 على هذا المجال هذا، ديال التعاونيات كيعتمدوا بزاف على المعارض الوطنيه. المعارض الوطنيه كلها توقفت، الو وسورتو توقفت في واحد الوقيته اللي كانت هاد المعارض هذا، يعني التعاونيات كاملين مستعدين للمعارض، منهم المعرض الفلاحي ديال مكناس. هذا المعرض هذا كيضم بزاف ديال التعاونيات، والتعاونيات كاملين كانوا مستعدين انهم يمشيو، يعني عندهم واحد لو ستوك اللي هو كبير اللي ما قدروش انهم يسوقوا. اذا هذه دعوه الزبناء المحليين ديالنا، حاولوا ما امكن انكم تعاونوا هاد التعاونيات وتستهلكوا المنتوجات ديالهم، حيت هاد التعاونيات راهما
آلاف ديال النساء اللي هما خدامين فيهم، وهذاك هو مصدر العيش ديالهم. وأون باراليل ديال هذا المشكل كاينه لي توريست اللي كانوا كيجيو عندنا كانوا كيشكلوا واحد الجزء كبير من المدخول ديال هاد التعاونيات. دونك دابا بما ان السياحه الدوليه توقفت، نحاولوا نشجعوا السياحه الوطنيه، نحاولوا نشجعوا نحاولوا ما امكن تشجيع الاستهلاك ديال هاد المنتوجات في الاقليم. نقدروا نبداو بواحد 2 ولا 3 ديال التعاونيات. مثلا كاينه عندنا بي اش ناتور. بي اش ناتور كتدير دي برودوي كوزميتيك كتجوي ديجيتال 100% بيو، حاصله على مجموعه ديال الشواهد منهم ايمان نور. كاينه عاوتاني عندنا عياشه، حتى عياشه فريمون واحد التعاونيه اللي مشات في هذا المجال ديال الكوزميتيك ولا الزيوت الطبيعيه، مشات فيه مزيان. حتى هي حصل على مجموعه من الشواهد منهم لونسا بالنسبه للزيوت، وحتى الشهادات ديال وزاره الصحه. كاينين عاوتاني مجموعه ديال المنتوجات الجلديه. نقدروا ما عندناش غير العلاج، عندنا ديال الميم، صويره، اكادير، كازا، شاون، طنجة، تطوان، يعني من المغرب كامل. هنايا جميع انواع ديال الزيوت اللي نقدر نحتاجها شي معمر تجميليه. كاينه عندنا هنايا tout ce qui concerne les cheveux, des masques, des soins, des sérums, كاينه des shampoings. هادشي هذا اللي كنقول لكم كامل بيو 100%، سون سولفات، سون بارابين. هادشي هذا كنحرصوا عليه بزاف انه يكون بدون مواد ضاره. كاينه هنايا عندنا دي صابون، دي زويل اسونسيال. هنا كاينه دي ماسك، دي غوماج، دي كريم بور فيزاج، بور لو كور. كاينه هنايا عندنا مجموعه ديال الاعشاب اللي يقدروا يحتاجوها الناس، مثلا لبن الدكار، نيلا، اكالفاسي، بور دو كاريتي. ابار سا اذا جينا نشوفو في اليمونتير كاينه هنايا عندنا زيت ارغان. زيت ارغان بيان سور من جهه جنوبيه، دونك كاينه كيميم، كاينه الصويره، كاينه اكادير، عاوتاني تيزنيت حتى هي. يعني كنخليو كاينه الناس اللي كيبغيو ارغان ديال اكادير، وكاينه الناس اللي كيبغيو التصويره ديال كلميم. كل واحد شنو كيبغي، حنا كنحاولوا نوفروا لو ماكسيموم. يعني لو كليون هو اللي يختار ارغان اللي خصو. زيد هادشي هذا كاينه عندنا الشريحه دابا ما بقاتناش بزاف حيت هذا هو الموسم ديالها، يعني يلاه كتبدا لا برودكسيون ديالها. كاينه عندنا ميور كاليتي ديال الشريحه كما كتشوفوا. هاد الشريحه هذه من وزان، كانوا ديجا عندنا بزاف د الانواع ديالها، بالزعتر، باللوز، بالكركاع، ولكن دابا مع الموسم ديالها ما قدرناش نجيبو ان ستوك كبير. كاينه هنايا العطريه، عاوتاني جبنا العطريه من بلاصتها، يعني من بني ملال، ميور كاليتي، حاصله على شواهد ديال لونسا. كاينه الزعفران، الشعره، بولين، بروبوليس. هنايا عندنا خل التفاح. هنايا كاينه مجموعه المنتوجات ديال الصناعه التقليديه ديال الجهه، حتى هاد الرايات ديال الوطن. كاينه حتى هادو ديال الجهه هما، هادو لا هادو ديال الجنوب، هادو من الصويره، من مراكش. كاينين هاد سنيطلات وهاد المنتوجات الجلديه، كاينه هنا ديال وزان. باكون هاد الصاك هادو ديال العلاج ديال التعاونيات ليكسوس للمصنوعات الجلديه. هاد التعاونيه عندها هاد المنتوجات كتصدرهم حتى على برا. كاينه دي سوسيتي كبار اللي كياخذوا من عندها هادو، منهم كورتي انجليز. كاينين عندنا هنايا المنتوجات الخزفيه، كاينه هنايا
تشوف هاد التبدلات. كونفيتور كانت عندنا تعاونيات الانتاج الاخضر من العرايش. كونفيتور اللي لمنانا سلمنا لو ستوك ديالها باقي ما جابوهناش. هنايا لاسل الاسم ديال المنطقه. كاينه اكادير، كاينه عاوتاني حتى هي فيها مولاي عبد السلام، كاينه العوامره، كاينه ديال ازيلال. المهم حتى من المغرب كامل. كاينه عاوتاني باغ اكزومبل الزكون كاينه في الجهه ديال ازيلال. يعني الناس واخا كتجيب لهم تعاونيه من العرايش وهاد لو برودوي ديال العسل الزكون باغ اكزومبل، العسل ديال الزكون يقول لك ما عندناش حنا الزكون في العرايش. المنطقه ديال ازيلال، دغموس، جميع انواع ديال العسل عندنا. هاد المنتوجات ديال السكسو وعندنا كاملين من جهه العرايش. كنضمنوا من هاد التعاونيات اننا نسوقوا لهم المنتوجات ديالهم، نعاونوهم اذا ما كانوش عندهم شواهد ديال الجوده. مثلا اذا كانوا اليمونتير عندهم دي برودوي اليمونتير، كنعاونوهم انهم يحصلوا على هاد الشواهد هادو، كنواكبوهم. كنقدروا نعاونوهم حتى او نيفو ديال اي ماركتينغ، التجاره الالكترونيه. كنحاولوا نعاونوهم حتى باش يطوروا المنتوج ديالهم. كنقدروا نشوفوا دي كليون باغ اكزومبل، دي كليون انترناسيونال، يقدر يجي عندك واحد كيبغي دي كونتيتي اون غرو اللي هو يدير لها ليكسبور. دونك هذا كيكون ان كليون بلو اكزيجون على السوق وعلى التعاونيات هادو. دونك كيكونوا عنده سوا دي نورم، سوا اون كاليتي دو برودوي تقدر تكون مبدله ولا خصو اون ميور كاليتي. دونك كنحاولوا حنايا نوفروا له هاد لا كاليتي ولا هاد المنتوج كيف ما هو باغي، بمواكبه مع التعاونيات. وهذه فرصه انهم يتعرفوا على السوق الدوليه. دونك شنو باغيه ديك السوق الدوليه كيحاولوا حتى هما كيديروا. حنايا كنضمنوا لهاد المستهلك هذا الجوده والمراقبه ديال هاد المنتوجات هادو. يعني اذا جا خدا واحد المنتوج ان المنتوج اللي خدا راه هو 100% طبيعي، ما فيهش مواد اضافيه ولا مواد ضاره للجسم، وهو مطابق 100% لمعايير السلامه الصحيه. شكرا. على وجه.